حد فاكر احنا خدنا فانكشنز ايه المره اللي فاتت؟ خدنا ليفت ورايت وميد وكونكات وتكست جوين. طيب جميل، احنا هنقسمهم حاجتين. تمام يا محمد، احنا هنقسمهم حاجتين. خدنا joining text functions و splitting text function. تمام كده. طيب احنا ليه اصلا بنعمل joining text و splitting text؟ علشان حاجه كنا احنا قلناها في الاي بي ام، اللي هي enriching data. enriching data يعني ايه enriching data؟ يعني ان انا لو عندي داتا في كولوم واحد، في عمود واحد، اوكي، انا قادر ان انا اكستراكت منها او اسبلت الداتا دي، اطلع منها كذا نيو داتا، اجنريت نيو داتا. كويس. طيب انا ليه بجوين تكست؟ علشان انا برضو في ايديا ان انا من كذا عمود اقدر اطلع انفو، معلومه كامله اقدر اشتغل بيه. كويس. طيب ايه تاني اقدر استخدمه كفانكشنز بتاعه التكست؟ احنا قلنا هنا الكونكات والتكست جوين، ودول في 2019 و365. وعزيزه فاجئتنا النهارده قالت لي هم مش في 319، في 2019 اكسل يعني. وانا بصراحه ما دورتش بقى وراها، فانا متفاجئ ان هم مش موجودين يعني. هبص مره تانية، جايز يبقى في حاجه فايته مثلا او كده. وعندنا concatenation والconcatenation operand او parameter، ودول في الاكسل اللي هو القديم قبل يعني 2016. splitting text قلنا ان احنا بنعوز نكستراكت من اكتر من منطقه جوه التكست، فقلنا الليفت وقلنا الرايت وقلنا الميد. كويس. وقلنا ان احنا لو عملنا شويه complex calculations ثانيه، فاحنا بندخل معانا find ولن. لين بنجيب بيها اللينث، الطول بتاع التكست، وفايند بنجيب بيها كاركتر معين جوه تكست، رقم الكاركتر ده او مكان التواجد بتاعه. جميل. اذا هي دي الفانكشنز اللي احنا اتكلمنا فيها المره اللي فاتت. جميل. طيب احنا المرات اللي فاتت زي ما اتفقنا كده في الحته بتاعه الميد والليفت والرايت، وقدرنا نستخرج سيدني وملبورن، وقدرنا نستخرج المكان، قدرنا نستخرج البي او، وقدرنا ان احنا نجوين التكست بتاع الدوكيمنت نمبر مع البيمنت نمبر علشان يدينا البيمنت نمبر ده. كويس. طيب واخدنا برضو عملنا جوين للبنك ديتيلز، واخدنا الانفويس مانث، وادي البي او نمبر واللوكيشن. فاحنا عملنا كل ده المرات اللي فاتت. كويس. طيب هو انا في حاجه كده ايه عاوزكم تلاحظوها، وانا اتكلمت فيها خصوصا مع محمد جمال المره اللي فاتت. الفايل ده كده لغايه هنا دي الرو داتا، يعني دي الرو داتا اللي هتجيلي كل شهر من السبلاير علشان ابدا اقارن ما بين حسابات وحسابات. جميل. طيب انا بعمل المعادلات في مكان منفصل او في جزء منفصل عنها، هو يعني مش هايلايتد معاها يعني، اقصد ليه؟ علشان دايما انا كل شهر اللي هيحصل ايه، هاخد الرو داتا دي من الشيت اللي هو بعته لي، هاخدها كوبي، هجيبها احطها هنا بيست از فاليو، اوتوماتيك المعادلات بتاعتي هتشتغل وهتطلع لي النتائج. فانا لو رابط المعادلات دي والشغل ده بداشبورد، بتشارت، بشويه تقارير ان كان ستاتيك او دايناميك، اوتوماتيكلي هترفلكت عليها. فانا كده بقيت بختصر وقت الشغل كل شهر، بدل ما بعمل نفس الشغلانه كل مره. لا، هو انا بعملها مره واحده، بحط فيها مجهود مره واحده، وبعد كده خلاص باخد الرو داتا احطها في الفايل، اوتوماتيك المعادلات هتشتغل لوحدها. خلاص. ده يعني كده ايه بشكل عام. طيب باقي لي ايه هنا؟ انا باقي لي هنا الاماونت بتاعه الفلوس. فين الفلوس اصلا هنا؟ الفلوس هنا في البيد اماونت، في البيد اماونت. كويس. طيب قبل البيد اماونت، معلش، قبل البيد اماونت عندي هنا الانفويس او الكريدت بالشكل اللي انتم شايفينه ده.
احنا الاحرف دي او الكاركترز دي في الغالب بتبقى طالعه من لما تبقى البيانات عندي مخزنه في قواعد بيانات، وبعمل لها امبورت، بجيب البيانات دي من الداتابيس. في الغالب يعني او احيانا بيحصل انه بيتم استيراد بارامترز غريبه عني انا كاكسل مثلا وتجيلي مع الداتا. فبيبقى اول مرحله دايما ان انا عاوز انظف البيانات بتاعتي من الشكل ده. هنلاحظ ايه؟ هنلاحظ انه عندي هنا زي ما اتفقنا كده الكاركتر ده محتاج اشيله. هنلاحظ ان انا عندي هنا سبيس محتاج اشيله. تمام. هنلاحظ ان انا عندي حاجات لور كيس، وعندي حاجات ابر كيس، وعندي حاجات هتلاقوها لور على ابر. تمام. فهنلاقي كده كذا حاجه هنا في الكولوم ده محتاجين ان احنا نشيلهم، نعمل كليننج للداتا. طيب كل حاجه منهم وكل حاله منهم ليها الفانكشن بتاعتها اللي نقدر نشتغلها من خلالها. طيب تعالوا كده نختار. تعالوا كده انا هخفي ده خالص، هخفي ده خالص كده علشان نقرب المسافات بس. وهاجي هنا في العمود ده واقول cleaned data. تمام. ويلا نشتغل. طيب انا مبدئيا عاوز اشيل الكاركتر ده. طب هو الكاركتر ده عباره عن ايه؟ تعالوا كده شوفوا الاسكي تيبل ده الاسكي تيبل اللي هو الكاركترز النون برينتنج كاركترز، الكاركترز اللي ما بيتمش طباعتها، وهم 32 كاركتر. جميل. طيب لو انا عاوز اشيل الكاركترز دي فانا بستخدم داله اسمها كلين. بتعمل ايه الكلين؟ كل اللي هي بتعمله انه اي نون برينتنج كاركتر موجود في التكست بتاعي هي هتشيله. جميل. تعالوا كده نشوف. نقول كلين للتكست ده، نقول انتر. فهي شالت الكاركتر ده اللي هو على شكل علامه استفهام ده لانه نون برينتنج كاركترز. جميل. طيب دبل كليك. خلاص انا كده خلصت من الايه، من النون برينتنج كاركتر اللي موجود ده. طيب انا ستيل عندي هنا في سبيس، وعندي حاجات لور كيس وابر كيس. فانا عاوز السبيس دي اشيلها مبدئيا كده. فبنعمل ايه اللي يشيل عندي في الاكسل السبيس من التكست؟ عندي فانكشن اسمها تريم. تعالوا كده. لو انا اخدت الخارج بتاع الكلين دي وقلت تريم، اللي هيخرج من كلين انا هعمل له تريم. يعني ايه تريم؟ انا هحذف اي سبيس قبل التكست، وهحذف اي سبيس بعد التكست، وهحذف اي سبيس ما بين تو تكست، ويبقى السبيس ده مكرر. يعني لما اقول مثلا وليد سبيس محمد، هو مش هيشيل السبيس اللي في النص. انما لما اقول وليد سبيس محمد، هو هيشيل السبيس الثانيه. جميل. اذا فانكشن اللي اسمها تريم الدوبليكيت، الحاجات اللي هي فيها دوبليكيتد سبيس، سواء ليدنج في البدايه او تريلينج في النهايه او في النص. فانا خارج الكلين ده انا هعمل له تريم. تعالوا كده نشوف. اللي يهمنا دي هنلاقي ان هو كده شال ايه؟ شال كل الليدنج سبيس. تمام. طيب باشمهندس ناقص لي. معلش هي اتفضلي. كنت عايزة أسأل بس هي بتشيل التو سبيسز سواء في الأول أو في الآخر وفي الميد، يعني بتشيل المسافة التانية ولا في المسافة التانية دي بتشيلها بس ما بين تو تكست لا بتشيلها ما بين وبتشيل تو تكست. في الآخر وفي الأول؟ بصي بس لو لو في انت لو في مسافة مم. اتفضلي قولي. يعني لو في مسافة قبل التكست بتشيلها برضو صح؟ مسافة واحدة مش شرط يبقوا مسافتين. لانه مش طبيعي اه ان يبقى في مسافه قبل التكست يا بريهان، صح؟ تمام. لا م- يعني كان في واحدة فيها مسافة قبل التكست، بس أنا كنت عايزة أعرف هو يعني بتشيل المسافة التانية، يعني لو في مثلا دبل سبيس قبل التكست بتشيل المسافة التانية بس ولا هتشيلهم. بتشيل لا هتشيلهم، هتشيل كله لانه الاتنين عادي؟ مش مم. اي ليدنج سبيس. هنا ما اداش كونديشن. اي ليدنج سبيس بيتشال. الليدنج مم. سبيس اللي هو قبل الكلمه، والتريلينج اه سبيس اللي هو بعد الكلمه برضو ايا كان عددهم هيتشال.
امتى بيحط تمام. الشرط بتاع السبيس الثانيه في النص؟ لان هو مم. بيفترض دايما انه ما بين كل كلمتين في سبيس، اه انما مش طبيعي انه يبقى بين انه اول الكلمه في سبيس واخر الكلمه في سبيس. تمام. مظبوط. فهمت بس فهمت فهو فهمت. بيشيل الدوبليكيت في النص. مم. ماشي. تمام طيب فهمت. شكرا. اذا انا كده عندي باقي لي بس دي كده از upper case ودي كلور كيس. طب انا عاوز يا اما يبقى upper يا اما يبقى lower، انا عاوز اعملهم. فعندنا 3 functions. عندنا الابر دي بتحول لي التكست كله لابر كيس، وعندي لور بتحوله كله للور كيس، وعندي بروبر. البروبر دي بتحوله اول كاركتر از ابر كيس وبقيه الكلمه لور كيس. تمام. طب احنا عاوزين نعملها ايه؟ احنا عاوزين نعملها كلها تبقى upper case. ماشي. فاحنا خارج المعادله دي ايه بقى؟ فاحنا خارج المعادله دي هنقول upper حول لنا كل دي كده الابر كيس، فاوتوماتيكلي خلاص ودى الداتا كلها او التكست كله الى upper case. اذا انا في الكولوم ده عملت كليننج للداتا باستخدام كلين، ودي قلنا ان هي بتشيل 32 نون برينتنج كاركتر، وعرفنا الترم ان هي بتشيل الليدنج سبيس والتريلينج سبيس والميدل سبيس اللي هو الدوبليكيت، وعرفنا انه في upper lower proper، والثلاثه دول بيتحكموا في الكيس او في الشكل بتاع الحروف بتاعه التكست. كويس. طيب هو انا كده الكليننج خلاص خلص. تعالوا كده نجرب حاجه كمان. هنا في الاماونت، وانا الاماونت عندي ايه فين اهي؟ دي الاماونت البيد اماونت، فهو دايما كاتبها لي اس سبيس 742.50. فانا عاوز اشيل بقى الاس خالص. طب سؤال، مهندس هو هي انا دي اس ينفع ولا دي اس الدولار ديت يعني؟ هي في الغالب كانت متخزنه في الداتا بيز از دولار ساين، بس لما عملنا لها امبورت ضربت. يعني وارد الموضوع ده بيحصل جدا يعني. تمام. فانا دلوقتي محتاج استخرج الارقام علشان اعمل عليها اي اوبريشن. كويس. طيب سؤالي بقى، هل من كل الفانكشنز اللي احنا خدناها دي نقدر نطلع الكلام ده منها؟ يعني نقدر نطلع ال 742.50 ده من الكلام ده كله، من التكست ده؟ بالليفت والرايت. مين اللي عاوز يقول؟ ممكن نعملها من الليفت. نعملها من الليفت. طيب جميل حلو. تعالى كده نعملها من الليفت. كويس جدا. تعالى نشوف. هناخد ليفت، انا معاك مليني ليفت، وده التكست اهوت. ها النمبر كاركترز كام؟ 2 اثنين. ايوه. عشان الأس ساين سبيس. 1 2 مع السبيس 2. انا على فكره عاوز اطلع الرقم مش هطلع الاس. انا عاوز استخرج الرقم مش الاس. معناها ناخذها من الرايت معناها صح؟ ماشي هاخد من الرايت. رايت التكست. ها كام كاركتر؟ 6. 6. ماشي. طيب تعالى كده. مش هيظبط معناها بدنا نعمل اللين والفاين. هنعمل لين وفاين. طب ايه رايك؟ وايه رايكم كلكم ان احنا ما نشتغلهاش كده ونشوف لها طريقه تانية افضل شويه واكتر فعاليه، اللي هي ايه؟ هو انا لو جيت هنا الباترن اللي عندي او الشكل اللي عندي دايما بيقول ان انا دايما عندي اس سبيس وبعديه الرقم، والرقم ده متغير بيكبر بيصغر متغير. طب ايه رايكم نشيل الاس والسبيس ونستعوضهم بلا شيء؟
يعني اسبستيتيوت اعوض عن الاس والسبيس اللي بعده باللا شيء، مش انا كده هيفضل لي الرقم؟ موافقيني ولا لا؟ ده صحيح. تمام. هنعملها مظبوط. ازاي؟ حلو قوي. هنعملها ازاي؟ عندنا بقى فانكشن اسمها من وصفها اسمها سبستيتيوت. تعالوا كده نشوف. خلاص بقى احنا هنشيل ده علشان ما ظبطش معانا. طب عندنا فانكشن اسمها سبستيتيوت. طيب البارامتر بتاعتها ايه؟ بيقول لك هو فين التكست اللي انت عاوز تشتغل عليه؟ طبعا هي بتاخد تكست مش حاجه ثانيه. والله انا هقول له التكست اهو. طيب هيقول لي طيب هو انت الاول تكست اللي انت عاوز تشيله ايه؟ هقول له والله انا عاوز اخد الاس وبعدها سبيس. تمام. طيب هيقول لي جميل، طب هو النيو تكست اللي انت عاوز تحطه ايه؟ هقول له هحط لا شيء، مش هعمل حاجه. طيب ودي اوبشنال، خلاص سيبها. طيب تعالى كده. ايه ده؟ دي ما ظبطتش. حد عارف هي ما ظبطتش ليه؟ هو احنا عشان هي كتبنا مش المعادله اس، صح هي على فكره. عشان هي مش اس، هي دولار لا هي ساين. اس. لا هي اس هي بس مش هي سبيس. بين دولار ساين. الكوتيشن لا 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 بين هي اس الكوتيشن المفروض بس مش سبيس. لا المفروض بين الكوتيشن يكون في سبيس عشان يخزن الرقم. لا بص يا لارا، تاني المعادله بتقول ايه؟ بتقول سبستيتيوت الاولد التكست الاصلي اللي انا شغال عليه اديت له دي خلاص، والاولد تكست انا عاملها اس وسبيس. ما هو انا الباترن بتاعي ماشي ازاي؟ اس سبيس 742.50 مظبوط. فانا قلت له انا عاوز اعوض الاس والسبيس دي بلا شيء. بس هي المشكله في حاجه انه هاخد السبيس نفس اللي بعد الاس ما هياش سبيس. اوكي، يعني لو اعطيها سبيس ما حتاخد الارقام صح؟ بالظبط. هو الاس دي اصلا المفروض انا اعملها اس وبعدها سبيس. انا حاطط سبيس بس هي دي مش سبيس، دي برينتنج كاركتر ومحتاج يتشال بطريقه ثانيه. واصله لكم؟ يعني الرقم طالع لي اس كاركتر، خلاص مش سبيس بقى، احنا كده اتاكدنا ان هو مش سبيس. كاركتر يس. وبعد كده رقم. طب انا الكاركتر ده اشيله ازاي؟ ايه؟ ما هو حلو قوي تريم. طب احنا قلنا التريم بيشيل الليدنج والتريلينج والدوبليكت سبيس، بس هو ده مش سبيس. هي شبه كلين، ده هي شبه كلين. حلو قوي كلين. طيب ما هو انا الكلين، طب ما تيجي نجرب الكلين. ماشي، وجهة نظر. طب احنا هنجرب الكلين. طيب يساوي كلين وده ما شالوش، ما شالهاش. طيب تعالى كده نعمل تريم. ما شالهاش. طيب يبقى احنا كده في اوبشن ثالث. انا الكلين عملت لي كليننج لبعض الكاركترز اللي هم ال 32 كاركتر، ال 32 نون برينتنج كاركتر، والتريم عملت لي الليدنج والتريلينج والدوبلكت سبيس، شالتهم. عندي ثالث حاجه اللي هي بقى هتسبستيتيوت كاركتر من الكاركترز اللي الكلين والتريم ما بيعرفوش يشيلوها. السبستيتيوت بتعرف تستبدلها بكاركتر تاني انا عاوزه. كويس. اذا ده كده الاوبشن الثالث اللي احنا هنمشي فيه. خلاص تعالوا كده نمشي بقى فيه واحده واحده. انا جربت كل حاجه ما نفعتش. اذا انا مبدئيا كده بسم الله الرحمن الرحيم عاوز اجيب الكاركتر ده واشوف هو ايه. انا عاوز اجيبه الاول كده. طيب اجيبه ازاي؟ ده تكست وانا عاوز اجيب الكاركتر رقم 2 في التكست. اجيبه ازاي؟ عاوز استخرجه. الرايت الليفت عفوا، بتجيب 2 منها. هتجيب لي الاس والكاركتر اللي بعده. انا عاوز الكاركتر ده بس. معا هستخدم ايه؟ فاين الليفت ميد او البوينت. يس البوينت. معلش استخدم الميد. هنستخدم الميد صح؟ ليه؟ لان انا هقول الميد الستارت نمبر بتاعي
1 2 عادي جدا، 2 آسف، 2 والكاركتر وخطوة واحدة. 1 خطوة واحدة. مظبوط. طيب هو جابها لأن أنا مش شايفها، فهو جاب الكاركتر. تعالوا كده نشوف. إذا هو جاب الكاركتر ده اللي أنا ستيل مش شايفه. كويس. تعالوا بقى نستعوض الكاركتر ده بحاجة تانية. تعالوا بقى نقول substitute التكست الأصلي أهو، الأولد تكست اللي هو اللي أنا جبته ده، والنيو تكست لا شيء. إيه رأيكم؟ مفهومة ولا؟ أنا مش فاهمة إحنا ليه استخدمنا ضلتها النت اس. طيب رجع أو خلى الأس يعني. لا الاس هنشيلها دلوقتي. انا بس كان كل همي ان انا اوصل لكم هنشيل الكاركتر ده ازاي. الاس سهله، الاس بسيطه جدا، ما فيهاش مشكله. انا كانت مشكلتي كلها في الحاجه اللي شبه السبيس السبيس دي. هي اللي شبه هي مش السبيس بس هي مش سبيس. هي unknown كاركتر يعني. خلينا نقول unknown كاركتر. كده احنا فهمنا، احنا عرفنا نتصرف فيها ازاي، لانه هي مش هنحفظ التكنيك على قد ما هنبقى فاهمينه. لو انا بتعامل مع كاركتر ولا الكلين ولا الترم عارفين يشيلوه، فانا هتعامل معاه بالسبستيتيوت. وعلشان اتعامل معاه بالسبستيتيوت انا لازم امسكه الاول، لازم امسكه في ايديا الاول، اجيبه الاول. فانا هجيبه بايه؟ بيا ميد يا رايت يا ليفت. فلو في قلب التكست، لو في نص التكست هروح اجيبه بالميد، لو على اليمين او الشمال هجيبه بالرايت او بالليفت. فانا لازم امسكه في ايديا الاول، وبعد كده ابدا اعمل له سبستيتيوت عن الكاركتر ده بحاجه ثانيه انا اعرف اشتغل بيها. وفي الغالب بتبقى الدبل كوتيشن مقفولين على بعض، معنى كده انه ما تحطليش حاجه مكانه، شيله وخلاص. واصله يا شباب؟ باشمهندس لو يس شفت ما خدناش الليفت على طول وخدنا الليفت 1 و2 مع بعض، يعني خدنا الكاركتر ده مع الاس اللي قبليه وعملنا لهم سبستيتيوت مع بعض مره واحده. طيب جميل، تعال نجربها. انت عاوز تاخد ليفت الاول صح؟ تمام عاوز تعمل ليفت واثنين، مظبوط. تمام. طيب دول ايه؟ دول اهم. طيب وبعد ده كده الاسم هاخد والكاركتر. سبستيتيوت. تمام. ادي الاول، ادي التكست، وادي الاولد تكست، والنيو تكست هيبقى كده. مظبوط يا محمد. تمام. دي طريقه تنفع، دي طريقه تنفع، مفيش اي مشكله. بس هيك مظبوط. الأماونت ضلت عبارة عن تكست، ما صارت عبارة عن رقم، صح؟ جميل يا لارا، برافو عليك. هحوله بقى النمبر ازاي؟ هنعمل له نمبر فاليو. فاليو. يبقى انا القيمه اللي طالعه لي من هنا دي هحطها كلها على بعضها كده فاليو. بفاليو. خلاص ظبطت وحطيت لي علامه الدولار كمان، لان هي اصلا فورماتد از كرنسي، بس كرنسي يس. كانت نون كلين، ما هياش مش نظيفه كديتا. كويس كده يا شباب. طيب يبقى احنا كده نلخص اللي احنا عملناه في كليننج الداتا. انا النهارده لما بيجي لي كم من الداتا بتعامل معاه كبير او صغير، هي المشاكل اللي فيه الى حد كبير قوي متقاربه من بعضها، لانه في النهايه انت الداتا دي يا اما بنجيبها من داتا بيز يا اما بنسكرابت من على الانترنت. في النهايه ما فيش مصادر، يعني في مصادر متنوعه، لكن الواي او الطريقه اللي احنا بنجيب بيها الداتا وطريقه الفلو بتاعت الداتا واحده او اولموست واحده، عشان نبقى يعني في دقه شويه في الكلام. فانا عندي يا اما بجوين تكست من الداتا اللي جايه، يا اما بسبلت تكست. تمام. وبعد كده بكلين الداتا ان انا هحول من نمبر الى تكست او من تكست الى نمبر. تمام. بستخدم كلين علشان اشيل ال 32 نون برينتنج كاركتر، بستخدم تريم علشان اشيل السبيسز، بستخدم الابر واللور والبروبر علشان اغير شكل الداتا.
كويس، وبستخدم السبستيتيوت علشان اشيل الكاركترز اللي هي ولا الكلين ولا الترم بتشيلها. جميل كده يا شباب. فانتوا مرحله الداتا كليننج بتبقى بشكل كبير جدا قايمه على الكام نقطه دول. فانت النهارده لما تيجي تعمل بقى الفانكشنز بتاعتك كلها بالشكل ده كده، وتيجي الشهر اللي بعده تجيب الرو داتا ترصها هنا كده، اوتوماتيكلي خلاص انت خدت داتا كلين قادر ان انت تشتغل بيها على طول. يعني على سبيل المثال لو احنا جينا هنا كده وقلنا التوتال، اسف، توتال اماونت، ماشي، وقلنا عاوزين بقى نجمع نجيب sum الكلام ده كله، فانا هنا قادر ان انا اعمل بقى كالكوليشنز وقادر اعمل كل حاجه. فدي تبقى بدايه الريبورتنج. طب سؤال، هل انا كان ينفع اعمل ريبورتنج على unclean data؟ أكيد هل لا. كان ينفع؟ ما ينفعش. فدي كده اول مرحله من مراحل بعد ما اجيب الداتا، بعد ما اكستراكت الداتا واجيبها عندي مرحله الداتا كليننج دي. واخدنا كده اكتر من فانكشن نقدر نستخدمها في حته الداتا كليننج. كويس؟ طيب في حد عنده اي سؤال في الكام نقطه اللي احنا اتكلمنا فيهم دول يا شباب؟ بدهم مراجعة، بدهم مراجعة كتير يعني وانا لو عايز اعمل توتال اماونت لكل سبلاي، سيدني او مونيبيل او مش عارف الاسم التاني ده. توتال اماونت لكل لوكيشن بقى تقصد يعني؟ اه لكل لوكيشن. بص هو احنا نعمله بس احنا كده هنبقى بنجري قوي، فيعني تتقل سيكا. طيب تمام. مين عنده اسئله ثانيه في اللي احنا شرحناه؟ باشمهندس، نيره ازيك؟ الحمد لله. قولي. وانا كان عندي سؤال، هو احنا ليه بدل ما عملنا ريموف للكاركتر اللي احنا مش شايفينه ده، ليه اصلا ما عملناهوش ريبليس بدبل كوتيشن من غير سبيس؟ لا ثاني كده معلش. احنا دلوقتي عملنا ريموف للكاركتر اللي احنا ما كناش قادرين نشوفه ده، صح؟ احنا عملنا له سبستيتيوت مش ريموف. تمام، بس سبستيتيوت معناه ان احنا شلناه، صح؟ ايوه احنا استعوضنا عنه، شلناه خالص وحطينا مكانه الدبل كوتيشن من غير سبيس اللي انت بتقولي عليه، طب هو ده احنا ليه السبستيتيوشن. من ريبليس الاول، من ريبليس كفانكشن؟ طب مليني طيب، خلينا كده انا معاك. يساوي اكتب ايه؟ المفروض ان احنا هنستخدم replace، ومفروض ان انا بيبقى عندي اول حاجة اسمه ايه ثانية؟ old طيب text. ده ريبليس ماشي. الاولد تكست اللي هو هيبقى في الحاله دي ايه؟ هيبقى في الحاله دي الموت القديمة. فين الرقم ده؟ ماشي، ده كده الاولد تكست صح؟ تمام. طيب الستارت نمبر اقول له ايه؟ المفروض واحد. احنا عندنا هقول له اه واحد ماشي، والنمبر اوف كاركترز 2. مظبوط. تمام. اه طيب ودبل كوتيشن كده صح؟ سبيس ماشي مظبوط. another way، طريقة تانية ما جراش حاجة. طيب في أي أسئلة تانية في النقطة دي يا شباب قبل ما ندخل في حاجة تانية؟ التوتال اماونت يا بص باشمهندس، مالها التوتال أماونت؟ كان في رقم هنا، ده جه ازاي؟ جه إزاي؟ إن إحنا جمعناه، يعني قلنا يساوي sum function اللي اسمها sum، واخترنا العمود ده كله، بس جاب لنا التوتال بتاع الأماونت بتاع الفلوس دي كلها اللي هو الرقم ده. تمام. هو انا عندي سؤال في الاكسل، ازاي اعدل على العمود كله؟ دلوقتي انا مثلا 84 اهو، طب لو اكتر من كده مثلا 100,000 هعمل معايا إيه؟ عندك إيه معلش؟ لو انا دلوقتي انت حضرتك قلت ان انا بمر على الكولوم ككله، انا دلوقتي عندي تمام 54 رو او 84 ماشي رو، لو انا 100,000 ماشي. مثلا ازاي؟ طيب أنت هنقول يساوي sum أعدل الكولوم كويس، كله وبتقف على أول خلية
جميل، وبتدوس كنترول شيفت وسهم لتحت، كنترول شيفت وسهم لتحت، نجيب ده الكولوم بيجيب لك الكولوم كله. خلاص، كنترول تمام. وهتقفل القوس وتدوس انتر. كنترول شيفت فانت سهم تحت صح؟ كنترول شيفت سهم لتحت يجيب لك الكولوم كله. كنترول لو انت بقى تحت خالص وعاوز تطلع لاول واحده فوق فبتدوس كنترول شيفت سهم لفوق. طب في صف وعاوز تروح اقصى اليمين كنترول شيفت سهم يمين وسهم شمال كده. ماشي، جميل جدا. هنتكلم ايه بقى؟ هنتكلم عن ايه تاني النهارده؟ هنتكلم عن مجموعه من الفانكشنز اللي هي خلينا نقول كده ايه. رقم واحد how to convert from text to number و how to convert from number to text. اللي هو ايه؟ اللي هو ازاي احول من text لنمبر. ايه ده؟ هو انا بحتاج في وقت من الاوقات احول من text لنمبر؟ تحتاج تحول من text لنمبر. ازاي؟ لو انت النهارده عندك مثلا الجمله دي او يعني الفاليو دي مارش 17 مارس، كويس، وعاوز احولها لنمبر اللي هو 17 3 20 22. هتقول لي ايه ده؟ ده تاريخ مش نمبر. ده تاريخ مش نمبر. انت ليه بتقول نمبر؟ لانه التاريخ اصلا في الاكسل هو عباره عن نمبر ولكنه فورماتد علشان يبدو كتاريخ. يعني ايه الكلام ده؟ يعني النهارده الرقم 1 لو انا جيت كتبته كده في اكسل شيت، في سيل في اكسل شيت وقلت 1 وقمت رايح على الفورمات وقلت اعمل لي فورمات للرقم ده على انه ديت، على انه تاريخ. يعني انا لو جيت هنا كده وكتبت ايه، كتبت 1. جميل. طيب والواحد ده قمت جاي وقايل لو سمحت اعمل لي ده شورت ديت، فجابوا لي 1/1/1900. طيب هو انا لو خليتها 2 ايه اللي هيجرى؟ جابها لي 2/1/1900. ايه ده؟ يعني هو انا كده ده تاريخ، رقم 1 ده تاريخ ورقم 2 تاريخ ورقم 3 لو كتبته هيديني 3/1/1900. البنيه بتاعه الاكسل معتمده في التواريخ على ان هي ارقام، واول رقم فيها اللي هو رقم 1 اللي بيمثل تاريخ 1 يناير 1900. طب نفهم من كده ايه يا شباب؟ انه الاكسل مش هيقدر يريبريزنت ارقام قبل 1900. قبل 1 يناير 1900 الاكسل لا يستطيع ان هو يريبريزنت ارقام او تواريخ، اسف. تمام. اذا لو انا النهارده قلت مثلا، خلونا كده ايه نعملها بشكل تاني. هو انا لو قلت تاريخ النهارده، يعني انا لو قلت كده 9 النهارده كام؟ 24 20/22 25 عديها خليها 24. تمام. وتعالوا كده ناخدها نمبر. طلعها لي كام؟ طلعها لي 44828. 44828. إذا هو ده الرقم اللي بيمثل تاريخ امبارح 24/9. طب النهارده هيمثل كام؟ 44828. طيب بكره هيبقى 30. طب بعده 31 وهكذا. فدي البنيه بتاعه التاريخ في الاكسل. كويس. اذا انا لو عاوز احول من تكست الى نمبر او الى فاليو فبستخدم فانكشن اسمها ايه؟ بستخدم فانكشن اسمها value. الفاليو دي بديها التكست اللي انا عاوز احوله، وهو مش اي تكست، هو number looking as a text. number looking as a text. رقم او تكست يبدو كنمبر. هو اسف، text looking as a number. هو تكست يبدو ان هو رقم او على شكل رقم زي ده. فاحنا ده قلنا هو شبه التاريخ. هو شبه التاريخ، هو تكست بس هو شبه التاريخ. فالفاليو هتفهم انه ده
تاريخ بس متخزن على هيئه تكست، فهحوله لك لتاريخ. او انه يبقى رقم عادي جدا 3 1 4 7 بس الالاينمنت بتاعته ناحيه الشمال، فده معناه في الاكسل ان هو متخزن كتكست، بس هو تكست لكنه يبدو كرقم، اذا الفاليو تقدر تحوله لي لرقم. كويس. طيب دي كده التكست تو نمبر. احنا هندخل على الاكسل ونجرب دلوقتي. انا بس بديكم الكونسبت وشكل الفانكشن والهدف من وراها علشان لما نيجي نجرب تبقوا انتوا فاهمين. ومعلومه يعني من اخ اكبر او اصغر بقى على حسب سنكم، في ناس كتير قوي فاهمه او في ناس كتير قوي تعرف انه تكست بتغير الفاليو، بتغير من تكست لنمبر، بس هم ما يفهموش هم طب بتستخدموها ليه وامتى وعلشان ايه. فحاولوا دايما حتى لو انا ما قلتش اسالوا انتوا هي ليه الفانكشن دي كده، طب هو انا هستخدمها امتى، طب هو انا ليه ما استخدمش الفانكشن الفلانيه مكان دي. دايما اسالوا، خلي عندكم فضول، دايما خلوا عندكم فضول، لانه اللي بيبقى عنده فضول ده بيعرف اكتر، والشغف هو اللي بيحركه انه يعرف، ويوم ما بتعرف اكتر بتبقى متميز عن اللي حواليك. الانفويس ديت، الانفويس ديت هنلاقي ان احنا عندنا هنا الانفويس ديت اهو، دي انفويس امتى. مظبوط. طيب انا عاوز هنا الانفويس ديت ده كده تكست، عرفنا منين ان هو تكست؟ ان هو الايند ناحيه الشمال، فهو كده تكست، لانه احنا اتفقنا انه التكست دايما الايند ناحيه الشمال، النمبر بما فيها الديت التاريخ الايند ناحيه اليمين. كويس. طيب انا النهارده ده الانفويس ديت، انا محتاج احوله لتاريخ، اذا انا هاخد من تكست الى نمبر. مظبوط. فبقول فاليو، وهلاقي ان الفاليو بتاخد تكست، انا هروح اديها القيمه دي واشوف هيطلع ايه. طلع لي ايه؟ طلع لي 2 مارس 2022. كويس. طيب لما هاجي اعمل دبل كليك هيديني كل التواريخ بتاعتي، اذا انا هنا قدرت احول من تكست الى نمبر او الى فاليو. جميل يا شباب، دي كده واضحه؟ يس واضحة. حلو قوي. خلاص. طيب لو انا عاوز بقى احول من نمبر، عاوز احول من نمبر تو تكست، من نمبر تو تكست. ايه ده، هو انا ممكن احول من نمبر تو تكست؟ ممكن تحول. ازاي؟ لو انا النهارده عندي 17 3 20 22، انا مش عارف ليه بكتب 17 3 بس يعني ما علينا، 17 3 20 22، عاوز اخد الرقم ده اللي هو الشهر واحوله انه يتسجل كده او مارش. فانا هعملها ازاي؟ يا ترى هروح اجيب ميد واستخرج 3 باستخدام ميد؟ حد يرد عليا، هل يا ترى استخدم ميد في الحاله اللي زي دي ولا لا؟ مين هيرفع؟ مين هيرفع ايديه ويجاوب؟ ممكن يا فندم نستخدم اللي هو الفورماتنج سيلز ده، نحولها من نمبر لتكست عن طريق الفورماتنج سيلز. لا انا سؤالي مختلف خالص يا محمد. انا سؤالي كان هل ينفع اختار ميد عشان استخرج الثلاثه من هنا ولا لا؟ هو ده سؤال. لا يا باشمهندس، ما ممكن استخدمها لانها نمبر كل بعضه. لانه دي هنا ده تاريخ وهي بتاخد تكست. بالظبط كده يا عزيزه. فالميد والليفت والرايت بتتعامل مع التكست فقط لا غير. لو انت اديت لها نمبر از بارامتر هتديك ايرور لان هي هتقول لك انا مش فاهمه. يعني هو الكمبيوتر يا شباب بما فيه بقى البرامج بتاعته والحاجه بتاعته كلها، هو he is not smart. he's not smart. هو على حسب ما انت قايل له هو هيعمل. فالناس اللي صممت الاكسل قالت له للميد والليفت والرايت انت بيجي لك تكست، جالك تكست طبق البروسيدير بتاعك، جالك نمبر لا ارفع ايديك وقول مش لاعب انا ما اعرفش. خلاص. اذا هي مش هتنفع بالميد. طب هتنفع بايه؟ طيب احنا كنا بنتكلم في ان احنا هاو تو ان انت تاخد من نمبر الى تكست. كويس. او من فاليو عموما
او date الى text. ده بيتم بايه؟ ده بيتم بفانكشن اسمها text مش date. انا اسف. طيب دي بتبقى محتاجه ايه؟ محتاجه الفاليو اللي انت هتحولها. كويس. وبعد كده محتاجه text فورمات. طيب انا الفاليو دي هو هتلاقيه كاتب لك كده بيقول لك سيريال نمبر. انا عاوز سيريال نمبر. يعني ايه سيريال نمبر؟ زي ما اتفقنا كده انه الديت بيبقى ارقام، عباره عن ارقام. ده كده بيمثل 1/1900 وهكذا. وقلنا ان 4/4/8/2/8 ده اللي هو 24 سبتمبر. فده سيريال نمبر. فهو في النهايه بياخد سيريال نمبر ويدي لك تكست بالفورمات اللي انت عاوزه. كويس. طيب تعالوا كده نطبقها ونشوف. وهتعشم ان انتوا ما تكونوش يعني ايه تهتوا مني. هي غلطتي وانا اسف والله بجد، بس يعني معلش انا اسف. لا عادي بسيطة يا مهندس. طيب تعالوا هنا كده نقول تكست. هنلاقي ان هو value، هو محتاج value ومحتاج serial number في النهايه. فهنديله السيريال نمبر ده. والفورمات بتاعنا هنقول له خليه بالشكل الاتي. اللي هو ازاي؟ هنقول مثلا ايه؟ هنقول year تمثل بالواي. 4 y ده اللي انا عاوزه يديني 20/22 على بعضها. كويس. وداش هناخد المانث مثلا هنقول 3. وهنشوف 3 دي هتنتج لنا ايه دلوقتي. وهنقول الدي 2. تعالوا كده نشوف الناتج مهندس بتاع ممكن الفانكشن. مهندس نعم. يعني انت مش حاجه عامل المانس دي عشان كده عشان عدد الاحرف. ما انا يعني هقول لك بقى اهو يعني احنا اللي حصل ايه. دي كده الفانكشن اهي. احنا قلنا الدي 5 اللي هو السيريال نمبر. وقلنا الواي. قلنا ان احنا كده اخترنا 4 واي علشان نجيبها 20/22 على بعض. والمانث اخترناها 3 علشان تدينا اول 3 احرف من التاريخ. والدي اخترناها 2 علشان تدينا رقمين اللي هو 02 مثلا او 01 او 16 او 17 او 30 كده. كويس. طب تعالوا كده نلعب شويه في الداله دي. نقول مثلا ده هيبقى 3 والمانث هيبقى 4. لقيناها ان هو اداني مارش كامله وموندي اداها لي 3 احرف بس من اليوم. كويس. طيب خلوني بقى هرجع تاني هشيل الام دي وهشيل دي منهم. فاديها لي 2 مارس 2022. اذا انا كده قدرت ان انا احول من تاريخ او نمبر او سيريال نمبر الى تكست. نلاحظ انه هنا التاريخ ده الايند ناحيه اليمين. ده معناه ان هو نمبر رقم او ديت. هنلاقي انه دي هنا كده الايند ناحيه الشمال. ده معناه ان هو تكست. طيب اذا يبقى انا علشان احول من نمبر الى تكست فانا بستخدم الفانكشن اللي اسمها تكست. وعشان احول من تكست الى نمبر بستخدم الفانكشن اللي اسمها value. كويس. واضحه كده يا شباب ولا فيها مشكله؟ واضحه. حد لا تمام. الدنيا لسه تمام يا يعني باشمهندس. مختلفه معاه؟ طيب. طيب احنا كده هنبدا في موضوع الديت. طيب احنا كنا قلنا انه كنا اخدنا فانكشنز في الديت صح؟ حد يفكرنا بيهم كده. على كده نقل ده شويه ونشوف الفانكشنز الجميله بتاعت الديت اللي هي لخبطتنا دي. تعالوا بقى نرجع نشرحها في مكانها بقى يعني. كده الوايت بورد ظاهره قدامكم مظبوط؟ تمام يا باشمهندس. طيب احنا زي ما قلنا كده يا شباب انه الديت عباره عن سيريال نمبر. ولكن السيريال نمبر ده فورماتد
على شكل تاريخ. كويس؟ طيب وانا النهارده لو انا يعني عندي كام فانكشن كده في الديت بتخليني اتعامل مع الديت بشكل سهل شويه، زي ما كان عندنا فانكشنز للتكست بتخليني اقدر اتعامل واكستراكت القيم من التكست والاماكن بتاعتها والقصص دي كلها، زي ما كان عندي فانكشن اقدر اكلين بيها الداتا بشكل او باخر. فانا برضو عندي مجموعه من الفانكشنز بقدر اتعامل بيها مع الداتا. فانكشن منهم اسمها ناو، اللي هو الان، دلوقتي، احنا امتى دلوقتي. فبيجيب لك هنا ديت زائد تايم. كويس؟ طيب وعندي فانكشن اسمها today، فانكشن اسمها today فبيجيب لي date من غير تايم. كويس؟ طيب وعندنا مجموعه من الفانكشنز اللي احنا خدناهم كده مره واحده، اللي هي الير والداي والمانث. كل واحده منهم انا بديها تاريخ تطلع لي منه الير لوحده، تطلع لي منه الداي لوحده، تطلع لي منه المانث لوحده. كويس؟ طيب وعندي فانكشن اسمها الديت الجميله اللي لخبطتنا دي، وعرفنا منها انه الديت انا بديها لو انا عاوز. شفتوا انتوا لما احنا جينا نعمل جوين تكست قلنا ايه؟ والله قلنا احنا عندنا التكست رقم 1 والتكست رقم 2، هنجوين الاثنين مع بعض يطلع لنا تكست 1 وتكست 2 وما بينهم مثلا ديليمتر ايا كان، سبيس بقى، كوما، سيمي كولون، ايا كان. كويس؟ الديت شغلتها كده برضو، اللي هو انا بديها يير لوحده وبديها مانث لوحده وبديها داي لوحده، تقوم مطلعه لي تاريخ على بعضه. مانث مثلا، داي، يير، طلع لي تاريخ كده بشكل مهندم ومنظم كده، اللي هي تقدر تعمل لي جويننج لمجرد ارقام تعمل لي منهم تاريخ. جميل. اذا هي دي الفانكشنز بتاعه الديت اللي احنا هنشتغل عليها النهارده او هنشوفها النهارده. ماشي؟ تعالوا كده بقى نطبقها واحده واحده ونشوف نقدر نستخدمها في ايه. لانه على فكره في موضوع تحليل البيانات التعامل مع الديتس مهم جدا حقيقي، من اكتر الحاجات اللي الناس هتبقى محتاجه ان هي تتعامل معاها، لانه بيقابلك بقى شويه اسئله كتير كده بتلاقي نفسك محتاج تجاوب عليهم، اللي هو زي ايه؟ هو اخر مره العميل دفع فاتوره عندنا امتى؟ طب هو الفاتوره دي هيحصل لها ديو امتى؟ هتبقى مستحقه السداد او الدفع امتى؟ طب هو العميل ده لما دفع كان عدى كام يوم على الالتزام بتاعه او ميعاد الدفع بتاعه؟ طب هو لما دفع بدري كام يوم عن ميعاد الاستحقاق بتاعه، فاحنا ممكن نديله بونص علشان دفع لنا بدري عن ميعاد استحقاق الفاتوره. فهتلاقوا التواريخ، هتلاقوا فيها اسئله كتير جدا بتتجاوب بالتواريخ وبمعادلات التواريخ. فموضوع التاريخ ده مهم جدا وانا هتكلم فيه النهارده بشكل يعني بسيط، ومن المره الجايه بقى هندوس فيه بشكل اكبر شويه وبشكل اعقد شويه. خلاص؟ فخلونا كده نجرب هنا. هو هنا محتاج ايه؟ هو هنا محتاج الانفويس ديت زي ما اتفقنا كده، ان هو عاوز يحول الانفويس ديت دي يحولها لتاريخ. طب احنا دي قلنا ده تكست هيروح لنمبر، فنستخدم فانكشن ايه في بسرعه كده؟ ها؟ value. اوكي، value. ماشي، جاب لي هو كده الايه؟ التاريخ. البايد ديت نفس الكلام برضو، تبقى value هنا. جميل، فاحنا كده عرفنا الايه من تكست لفاليو. طيب انا عاوز اجيب الفايل اللي هو ده. ماشي،
هنا في كده فانكشن جميله اللي هي today. دايما لما باجي اشتغل في حته التواريخ فانا محتاج ريفرنس. بمعنى ايه؟ لو انا النهارده بقول والله هو انا السبلاير ده الانفويس بتاعته هعدي عليها كام يوم، فهو انا بسال سؤال بقول هيعدي عليها كام يوم، مرجعيتي ايه؟ مرجعيتي حاجتين، الانفويس ديت، هي الديت الانفويس الفاتوره اتعمل لها ايشيو امتى، طلعت امتى، اتعمل لها اصدار امتى، وانا النهارده كام. ولما بجيب الفرق ما بين الاثنين اقدر اقول هي الفاتوره دي عدى عليها كام يوم من يوم ما اصدرت. فانا دايما لازم يبقى عندي ريفرنس بوينت. فانا الريفرنس بوينت اللي عندي بتبقى في الغالب التاريخ بتاع النهارده التوداي. طيب هو انا حاليا النهارده تقولي حاجه يا لارا؟ بحكي لك كيس توداي اليوم الحالي. يعني فهي دايما توداي. طيب توداي دي لما هاجي انا اقفل الشيت ده وافتحه بكره هتبقى بتاريخ النهارده ولا بتاريخ بكره؟ بتاريخ بكره. وكل يوم هفتح فيه الشيت هتبقى بتاريخ اليوم اللي انا فتحت فيه الشيت. كويس. وهنا لازم تبقوا فاهمين لفظ كده في الاكسل في الفانكشنز حاجه اسمها الفولاتايل. اسف، فولاتايل فانكشن. يعني ايه فولاتايل فانكشن؟ الفولاتايل فانكشن اللي هي الفانكشن اللي كل لما الاكسل تفتح الشيت يعيد حسابها من تاني. بمعنى كل لما هتفتح الفايل بتاع الاكسل اللي فيه فانكشن اسمها today او now هو هيحسبها من تاني دلوقتي عشان يجيب لك القيمه بتاعت دلوقتي. طب هو ايه الفرق بينها وبين الفانكشنز الثانيه؟ الفانكشنز الثانيه لما بتتحسب مره خلاص اوريدي هي معاك طول الوقت، هو مش محتاج يحسبها تاني الا اذا انت غيرت قيمه من القيم المؤثره في الفانكشن دي فهيغير لك القيمه بتاعتها. انما مش كل لما هتيجي تفتح الشيت هيعيد حسابها من تاني، لا هي خلاص هي اوريدي اتحسبت مره وستورد في الفايل، وكل ما هتيجي تفتح الفايل هتلاقي كل حاجه زي ما هي. امتى القيمه بتاعتها هتتغير او النتيجه بتاعتها هتتغير؟ لما انت تغير في المعطيات بتاعتها، اللي هو مثلا هنقول sum. يعني انا لما اجي هنا كده، اسف، لما اجي هنا كده اقول ايه؟ اقول دي بتساوي sum بتاع 1 و2. طبعا دي ديت هنخليها جنرال مثلا، فبيساوي 3. لو انا قفلت الفايل وفتحته هو مش هيروح يحسبها من تاني، هي اوريدي خلاص محسوبه عنده. امتى هيغير الحساب؟ لما انا اخلي دي 4 هيحسبها بقى من تاني ويقول لي لا دي بقت 5. طب قفلت وفتحت هي الخمسه وهي المعادله ما فيهاش اي مشكله. انما كل مره في التوداي هتقفل وتفتح الفايل هيعيد حساب المعادله من تاني. جميل. طب هو ايه المشكله؟ يعني ايه اللي مخلينا اذكر الموضوع ده؟ ان احنا بنلاقي ناس او بنلاقي يعني بعض الشباب كده في الشغلانه بتاعه الاكسل والداتا اناليتكس والقصص دي ما بيبقاش واخد باله قوي من قصه الفولاتايل فانكشن، وبالتالي بتيجي انت مع مرور الوقت تلاقي الشيت بتاعك بقى معظمه فولاتايل فانكشن. الفولاتايل فانكشنز دي هتلاقوها في الاندكس وفي الماتش وهتلاقوا في الادريس وهتلاقوا كذا حاجه ثانيه هتيجي معانا قدام. الحاجات دي لما انت بتكتر منها في شغلك في الاكسل شيت انت بيحصل لك مع الوقت بيرفورمانس ايشيو للفايل نفسه. تيجي تفتح الفايل تلاقيه تقيل، تفتح الفايل تلاقيه ياخد وقت طويل قوي على ما يفتح. تيجي تعمل معادله او تيجي تغير في حاجه هو بيعيد حساب المعادله من تاني كل مره بتشتغل عليه، فبياخد وقت كبير جدا. وتقعد بقى تلاقي لا اصل انا الاكسل عندي مش كويس، اصل انا الجهاز بتاعي بطيء، اصل انا الرامات عندي قليله. لا هو انت مش واخد بالك من كم الفولاتايل فانكشنز اللي موجود في الاكسل شيت بتاعك. فتيك كير. هنيجي مع الوقت مع مرور الوقت نقول لكم ايه الفولاتايل فانكشنز الثانيه اللي احنا بنستخدمها اوريدي، وهتلاقوا في ناس كتير بتستخدمها بهبل يعني بكم كبير جدا فبيأثر على الشغل بتاعهم. فتيك كير من الحته دي كويس. اذا التوداي والناو دي احد انواع الفولاتايل فانكشنز اللي مش المفروض ان احنا نكتر منها في الاكسل شيت. خلاص نرجع مرجوعنا انه انا عندي ريفرنس اللي هو التوداي. جميل. طيب تعالوا بقى نشوف كده الديو ديت. هو انا مبدئيا كده عاوز
اقلب ده كله ل 2022. اوكي، او ماشي، او خلينا، طيب ما علينا. الديو ديت، انا عندي بزنس رول بتقول في شركتي اللي انا بعمل لها الشغل ده، بتقول ايه؟ بتقول ان الديو ديت بتاع اي فاتوره هو الانفويس ديت زائد 6 ايام. هو الانفويس ديت زائد 6 ايام عمل او 6 ايام. فانا هاجي اقول ايه؟ هو انا ينفع اقول ده زائد 6؟ حد يقول لي ينفع اقول المعادله دي هتطلع لي نتيجه مظبوطه ولا هتطلع لي ايرور؟ ممنوع، لا ما ينفعش ليه؟ لأنه عشان هتجمع ده تاريخ. تكست مع نص أو تاريخ مع نص، مش مع نمبر. هضيف 6 على تاريخ ازاي؟ طب هو اللي قال تكست، انت قلت تكست بناء على ايه؟ لأنه هي تكست مش نمبر. لا دي نمبر عشان الله aligned ناحية اليمين. هي مبدئيا مش تكست لان هي مش الايند ناحيه الشمال، ده مبدئيا كويس. اذا هي مش تكست، هي نمبر، فخلينا نكون متفقين ان هي نمبر. ماشي، او ديت، بلاش نمبر خليها ديت. طيب هو انا الديت ده يا شباب، مش احنا قلنا هو في الاصل هو نمبر لكن فورماتد علشان يبدو كديت؟ مش احنا قلنا صحيح. المعلومه دي في الاول؟ طيب صح. انا النهارده لما يبقى ده نمبر، هو اوريدي نمبر، وانا هزود عليه نمبر، هيقول لي لا ليه؟ مش هيقول لي لا على فكره. يعني بمعنى اصح، الخمسه دي اللي هي صم في 1 و4، لما اجي هنا اقول له خليها شورت ديت، هو خلاها شورت ديت، هو ما قالش لا. طب بلاش، لما اجي انا اقول مثلا هنا يساوي ده زائد 6، عمل ايه؟ زود 6 ايام على التاريخ، لان هو في النهايه انت زودت السيريال نمبر بتاع الديت، زودته 6 بس خلاص. يعني تعالوا هنا كده، خلي لي دي جنرال او نمبر اهي، ده السيريال نمبر بتاع التاريخ ده 43892، انت زودت عليه 6 فبقى كام؟ بقى 98. والاثنين قلت له لا انا مش عاوزهم بقى كشكل ارقام، انا عاوزهم شورت ديت بس خلاص. فالارثماتيك اوبريشن على الديت الاود، مسموح بيها، لان انا بجمع نمبر على نمبر وبطرح نمبر من نمبر. واصله لكم؟ طيب تعالى مثلا اقول لا يا عم انا عاوز ده الانفويس ديت ناقص 10 ايام، هيجيب لي 10 ايام قبل التاريخ. شباب ركزوا، الديت نمبر ويسرع عليه الاديشن والسبتراكشن بتاع النمبرز لان هو نمبر. متفقين؟ ده يا باشمهندس تكست ينفع الايه مع ازود عليه نمبر؟ الايه تاني كده معلش؟ لو الانفويس دي اه فارس يعني تكست، اه ينفع ازود 6 ايام مثلا؟ تعال نشوف. اتفضل. هيساوي ده زائد 6، لا ما ينفعش، صح؟ هو تكست، جاب لي تكست. بس يا جماعه يا باشمهندس، لو جيت حولت التكست ده لنمبر هيرجع لي التاريخ مظبوط. تعال نحوله، انا بجرب معاك على فكره، بس هو رجعه تاني نمبر، لان ايوه هو بس يعني عايزينهم. اظن الاكسل سمارت انف ان هو يبقى فاهم ان ده السيريال ده عباره عن نمبر، وهو اوتوماتيكلي لما هيشوفه وانت تقول له حوله لي لديت او فرمته لي كديت هيفرمته كديت. بس هو مش صح ان انا اخليه تكست واروح اجمع عليه ارقام. طيب يا باشمهندس، فرضا ان انا هشتغل عليه از تكست، يعني 3 مارس مثلا، 5 مارس، هزود 5 ايام على اليوم، مش هو فاهم ان ده ديت؟ انت تقصد زي دي صح؟ مثلا طيب انا هزود تعال 5 نجرب. ايام. ماشي، زائد 5، تعال نحولها لتكست لديت، حولها شغال، شغاله. بس انا كبروسيس وكطريقه اشتغل بيها
في 100 حاجه، في 100 طريقه وطريقه اشتغل بيها، بس انا ليه اروح اشتغل بحاجات ممكن تضرب في وشي في اي وقت؟ واصله لك؟ يعني انا ليه أنا اشتغل، مش لازم ازود. يعني انا ليه اشتغل بحاجه ممكن تضرب في وشي في اي وقت؟ طب ما انا امشي البروسيس صح، امشي البروسيدير صح، ان انا احوله للديت، احوله لنمبر، وابدا اشتغل عليه بالفانكشنز بتاعت النمبر. لانه مش وارد ده، هو انت اكيد هتيجي في مرحله ما وانت شغال از تكست مشيت معاك المره دي، هي مش هتمشي بعد كده. يعني مشيت في حاجه مش هتمشي في الخطوه اللي بعدها. انا ليه ابني غلط على غلط، او ابني صح على غلط، او ابني غلط على صح؟ يعني طب ما انا امشي البروسيس بتاعتي مظبوطه. انا ليه اجمع تكست مع نمبر؟ طب ما انا اجمع نمبر مع نمبر عشان ابقى ماشي. طول ما انا ماشي على الاقل الداتا فيها انتجريتي، على الاقل الداتا ماشيه كونسيستنسي واحده وميه واحده وانا شغال عليها. واصله لك؟ انا بجرب معاكم على فكره الحاجات دي لان عمرها ما جت في بالي، لان هو مش منطقيه بالنسبه لي ان انا هشتغل عليه وهو تكست. هو ده مش هو هيضرب في وشي في وقت ما. واصله لكم ولا؟ أو ممكن كمان لو نفع بس في الفانكشن دي مش هينفع في فانكشن تانية هيضرب معايا. ما انا ده اللي انا بقوله، ان هو انت، انا ليه يعني انا ليه اصلا اروح للسكه دي؟ ما هو الموضوع الف 1 زائد 1 يساوي 2. انا هشتغل ديت، فانا هشتغل نمبر وهشتغل بالمعادلات بتاعه النمبر. هشتغل تكست، فانا هشتغل تكست وهشتغل بمعادلات التكست بس. اند اوف ستوري. انما انا ما عنديش مانع ان انت يبقى عندك فضول تجرب. امين، تمام، انت احسن مني في دي. انا ما كانش عندي الفضول اعمل كده بصراحه. بس هو في النهايه بقى لو احنا هنشتغل بقى مظبوط، لا انا في بروسيدر انا ماشي بيه علشان هو ده اللي على اللونج ران هيدينا نتائج اكيوريت وكونسيستنت وانتجريت، يعني الامور ماشيه بشكل كويس. اتمنى ان الفكره تكون وصلت. انا بجد ما جاش في خيالي ان انا اجرب الحاجات دي قبل كده، انا بجربها معاكم لاول مره. تمام يا شباب، كده انا الفكره بتاعت الديو ديت كده وضحت. انا المفروض ان انا قادر ان انا اجمع لو ده ديت ونمبر، قادر ان انا اجمع عليه علشان اجيب الديو ديت. كويس. طيب هو انا النهارده الديو ديت ده كان يوم ايه؟ يعني انا عاوز اشوف اليوم. ليه اشوف اليوم؟ لانه الديو ديت لو يوم جمعه او يوم سبت، فهو الراجل مش هيلحق يحط فلوس لانه ما فيش بنوك شغاله. فانا لازم ما يبقاش الديو ديت يوم جمعه ويوم سبت. فانا محتاج ان انا ازق الميعاد ليوم البنوك شغاله فيه. طب دي هحسبها اوتوماتيك ازاي؟ تعالوا نشوف. فانا الاول محتاج اعرف هل الديو ديت ده يوم جمعه او سبت ولا ايه القصه بالظبط بتاعته. فتعالوا كده نشوف هنا. انا هنا هجيب الانفويس مانث والانفويس ديت. جميل. طيب تعالوا كده نشيل ده ونقول الاتي. انا عاوز اجيب الانفويس مانث. طيب انا قدامي حاجه من اتنين، يا اما اروح، طيب قبل ما اقول الحاجه من الاثنين حد يقول لي كده انا عاوز اطلع من هنا المانث، استخدم اني فانكشن؟ ديت نعم. هنستخدم فانكشن ديت. لا انا عاوز المانث. المانث. عاوز يس. مانث. قول يا عزيز. هنستخدم المانث اوكي، عشان فانكشن اسمها مانث. عشان طيب تعالوا نشوف. المانث محتاجه سيريال نمبر اللي هو الديت. فانا هقول انا عاوز المانث بتاع الديو ديت. ها ماشي، جابهولي اهوت، بس هو طبعا عامله كديت، انا عاوزه كنمبر. 3 شهر 3. هنا نفس الكلام اهو، جاب لي 3 و4 و3 و4 وهكذا. طيب انا عاوزه يبقى مارش او ابريل. هستخدم فانكشن اسمها ايه؟ ممكن اغير السيريال نمبر بس. اغير ايه؟ السيريال نمبر بتاع المنطق. اغيره لايه؟ طيب اوديه لايه؟ فورماتنج يعني تقصد؟ ايوه. طب ايه، اوديه لتكست مثلا ولا اوديه لايه؟ انا مش معاك. احنا مش كنا في الديت بنحط زي في الير بنحط أربعة هاشتاج تقريبا. حلو، الفانكشن اسمها ايه بقى؟ اسمها تكست. الفانكشن اسمها تكست. تعالوا كده نجرب.
تكست الفاليو اهي، هي الفاليو اهيت اللي هي المانث والاي 5 الفاليو اللي هي 3 اللي هترجع لي 3 وهقول له month. حد لاحظ حاجه؟ هي ضربت. ان هي غلط صح؟ مم. ليه بقى غلط؟ هي نمبر واستخدام تكست فانكشن. ليه غلط؟ هي الفانكشن عايزة فورمات بتاع التكست واحنا شغالين على النمبر. ما انا اديت لها فاليو اللي هي دي، يعني انا في النهايه اديت لها فاليو 3 وده نمبر. طب يا باشمهندس لو شلنا مانث دي، لا شلنا مانث خلاص معايا تكست واخترنا السيل اللي هي مثلا اللي هي دي 5 وبعد كده عملنا 4 ام شلنا تكست على طول. اوكي انا معاك. تمام. يعني اعمل ايه؟ وخدنا اروح ناخد هنا تمام ايوه. وبعد كده ايوه واكتب ايه بقى هنكتب مثلا اللي هو 4 ام مثلا او كده. مثلا برافو عليك يا محمد. يا جماعه بالله عليكم ركزوا. هي غالبا عشان الفاليو اللي كانت اخداها كانت رقم الشهر وهي كانت محتاجة الديت كله هي على محتاجه بعضه صح؟ سيريال نمبر، هي محتاجه سيريال اه نمبر عشان تقدر تطلع منه المانث وتطلع منه الير وتطلع منه الداي على حسب الفورماتنج اللي انت هتكتبه. كويس؟ فهي في النهايه محتاجه سيريال نمبر، مش محتاجه فاليو، مش محتاجه 3 و4 و5، هي محتاجه سيريال نمبر. تمام؟ والدليل على كده ان انتوا لما احنا ادينا لها 3، لما ادينا لها 3 وطلبنا منها المانث 3 دي، رقم 3 ده لو انا همثله ديت فهو 1/3 يناير 1900. طب الشهر بتاعه ايه؟ يناير، فرد لي بيناير. صح يا شباب؟ صح معايا ولا تمام. مش معايا؟ تمام يا باشمهندس. ايوه مفهوم. نفس فهو انا الفانكشن برضه هنجيب اليوم نفس كان جمعه او سبت عشان لو كده نعمل ديلي للميعاد الدفع. واحد انا يعني عاوز تبقوا انتوا معايا في دي الاول. فكره هو ليه لما انا اديت له 3 انا ليه لما عملتها كده؟ ثانيه واحده. لما عملت تكست وبعد كده مانث ورحت اخترت ايه 5 وبعد كده قلت له 3 مانث، ليه طلعها لي يناير؟ لان هو في النهايه تعالوا كده هوريكم حاجه لطيفه هتساعدنا، هناخدها قدام بس هتساعدنا من دلوقتي. ايفالويت. بصوا يا شباب، هو انا هنا قادر ان انا اطلع المعادله، اخد المعادله دي واخلي الاكسل ييفالويت المعادله واحده واحده ستيب باي ستيب، ابقى شايف نتيجه كل حاجه طالعه عامله ازاي. فهو هنا واقف عند تكست المعادله الاولانيه او الفانكشن الاولانيه للمانث بتاعه الاي 5 دي كده لوحدها هترجع لي ايه؟ هقول له ايفالويت، فهو اخذ السيريال اداه المانث وطلع منها الفاليو اللي هي 3. اذا بقى ده شكل الفانكشن في النهايه، ان انا بقول له خد يا فانكشن اللي اسمها تكست، خدي الرقم 3 وحوله لي لمانث، حوله لي يعني الفورمات بتاعه لمانث. طب هو رقم 3 ده هو شايفه از سيريال نمبر، از سيريال نمبر، والسيريال نمبر بتاع الثلاثه، ثانيه واحده، السيريال نمبر بتاع الثلاثه هو 3 يناير 1900، فهو في النهايه المانث بتاعه يناير فجابها لي جانيوري. فاهمين دي يا شباب؟ واضحه؟ ايوه مفهوم. تمام يا باشمهندس واضح. طيب يبقى انا هنا شغلتي بقى في دي مش هقول له المانث، لا انا هروح ادي له السيريال نمبر على طول زي ما محمد قال كده بتاع الديو ديت. اسف. وادي الفورمات يا راجل بقى. ماشي. طيب عاوز اجيب الانفويس دي، هتبقى برضو نفس الكلام، تكست هديله الفاليو او السيريال نمبر وهقول داي.
فانا عندي هنا هل في حاجات عندي ده سبت وعندي فرايداي وهكذا. اذا انا مش هينفع ان الديو ديت بتاعي يبقى بالشكل ده، يبقى في سبت وجمعه، لانه في النهايه انا كده بقول للسبلاير ما تحطش الفلوس، فانا كده انا عاوز اجيب عليه بينالتي بقى من الهوا يعني. طيب ايه الموضوع؟ ان انا هنا بدل ما هزود 6 ايام انا عندي فانكشن ثانيه اسمها ورك داي. ورك داي اللي هو انا هقول ايه؟ ورك داي. الورك داي وظيفتها ايه؟ وظيفتها ان انا بقول له خد الستارت ديت ده، خد الستارت ديت ده وحط لي عليه، زود لي عليه 6 ايام عمل، مش 6 ايام وخلاص، 6 ايام عمل. تمام؟ فانا الستارت ديت بتاعي تاريخ اصدار الفاتوره، طب انا عاوز احط عليه 6 ايام عمل. جميل، واقفل. هتلاقي ان هو بدل ما كان جايب لي يوم 8 بقى جايب لي يوم 10. فهو ما زودليش 6 ايام، ده هو زود لي 8 ايام لانه في يومين اجازه في النص هو زودهم. طب هتيجي هنا تلاقي ايه؟ هتلاقي في فرايداي، انما معمولة الساتردي على ويسترن كده يا باشمهندس. لانها معموله على الكالندر الغربي اللي هو السبت والحد عندهم اجازه، انما هتلاقي الفرايداي شغال. فدي بقى نبقى نبص عليها في الكونفيجريشن المره الجايه. بس في النهايه كده الفكره ايه؟ المفروض ان هي وضحت. انت لو هتبقى محتاج تزود عدد من ايام العمل مش ايام وخلاص، فمحتاج تستخدم الفانكشن اسمها work day. work day